في ابو العروسه فكره العيله، وكان بقالنا كتير قوي ما شفناش فكره عيله وولاد ناس، فكره التعامل مع الاباء والاولاد في مراحل مختلفه سنيه وبيننا ميعاد. انت دخلت تاني فكره العيله واحنا كنا ناسيينها بقالنا كتير. اول حاجه الكاتب عموما لازم يبقى عنده مشروع، عنده مشروع في الحياه، عنده هم. ده اي كاتب حقيقي لازم يبقى عنده هم. يعني ما ينفعش تقولي ايه اللي عامل ابو العروسه ده، مش رغم ان ابو العروسه ملوش دعوه باولاد ناس تماما، صح، وملوش دعوه بينا ميعاد، بس هتلاقي ان في مشروع عند اللي كاتبه عايز يوصله. خدتيني لعبت اكشن، هتلاقيني عندي مشروع هو نفس المشروع بحاول استرس عليه واوصله. خدتيني لعبت مخابرات، هعمل نفس الكلام. الكاتب لازم يبقى عنده قضيه وهم في حياته. دي انا ما عملتش حاجه جديده، هي فكره ان علاقات، احنا كائنات علاقاتيه. يعني انت كشخصيه، احنا العلاقات هي اللي بتكملنا. فاي ورق بيجيلك مقري كويس او مكتوب كويس هو مكتوب كعلاقات. فالعلاقات دي لو مكتوبه مظبوط، مش قصدي انها تبقى مكتوبه مظبوط انهم كلهم ملائكه، قصدي ان العلاقه نفسها مكتوبه صح، يعني مكتوبه بحاله توازن. يعني هتلاقي ان انت بتميلي كمشاهده، لانك انت علاقاتيه وانت مش واخده بالك، لاي مسلسل علاقاتي مكتوب كويس.